كداس اللي أخذ شرفي ومالي وأرضي. كداس عدوك من زمان وانت مالك دريان. نحن ما كنا بنعرف شو عم يصير قدام باب سقاق بيناتهم. وأنا شفتهم وسمعتهم أكثر من مرة على الباب، بس ما كنت عم بقدر صدق يلي عم بسمعه وشوفه. وبعدين لما عرفت شو بدهم يعملوا فيك انت والولد، اجيت وحكيت لها لشهيرة خانم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. طلع أخي.